الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. فرصتكم أيها الشباب التونسي، تستطيعون أن تقدموا إلى تونس ما لم نقدم لها نحن، لأننا هرمنا من أجل هذه اللحظة التاريخية. انقلاب الشعب، ثورة الشعب، فهمتني ولا؟ هذا ايش نحبه، ونحبوا ترجع تونس كيما العادة وخير من العادة، وخير من العادة. أنا ندعو الشعب التونسي باش يتلحم، والناس الكل نعسوا على بعضنا، والناس الكل فهمت لا يد واحدة. حسنت الظروف برشا بالكدا بالكدا، ما ثماش حتى شيء، ثم ناس واقفة بالدبابس في الليل تعس على ديارها وديار غيرها، والحمد لله يا ربي. الشعب التونسي ما يموتش، الشعب التونسي العظيم. تحيا تونس الحرة، المجد الشهداء، الحرية للتوانسة. بن علي هرب، بن علي هرب، بن علي هرب.